السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا جدا جدا. الفيديو بتاعي النهاردة هتكلم بقى عن حاجة كلنا بنحبها وخصوصا في الصيف. هقول لكم احسن بادي سبلاش انا جربته. انا طبعا ما جربتش كل الانواع اللي في السوق، فانا هقول لكم احسن الانواع اللي انا جربتها واللي عجباني واللي انا شخصيا بستخدمها دايما. فلو مهتمين بمناسبة بقى الصيف بقى والروايح وكده، لو مهتمين تعرفوا ايه الانواع اللي انا بحبها واللي شايفاها احسن الانواع، تابعوا معايا الفيديو. بس ما تنسوش تعملوا اللايك الجميل والشير وسبسكرايب للقناة وتفعلوا علامة الجرس يا شباب عشان يجيلكوا اشعار اول ما ننزل اي فيديو جديد. ويلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. حاجة هبدأ بيها واللي يمكن هي الأقرب إلى قلبي رغم إن أنا لسه مجرباه قريب، اللي هو ده البادي ميست ده، او البادي ميست والهير ميست ده ينفع للجسم وينفع للشعر الاتنين مع بعض. ده من براند مصرية اسمها ميموا. ده انا لسه مجرباه قريب وكنت مورياه لكم في الفيديو بتاع المشتريات. عايزه اقول لكم ريحه مسك الطهاره دي جامده جدا. ده 75 مللي، قلنا سعره كان 89 جنيه. ممكن تلاقوه اغلى من كده لان الستور اللي انا اشتريت منه ده في دمنهور هنا اسمه كير. ده دايما اسعاره حلوه، اسعار جمله. فاعتقد بره ممكن تلاقوه اغلى من كده. انا جايباه من عند كير ب 89. عايزه اقول لكم ريحه مسك الطهاره دي يا خرابي، للجسم للشعر هيبقى ريحتك تحفه. فواح بطريقه مش طبيعيه. ده ثباته قد ايه؟ هقول لكم ايه ده ثباته. هو بيفضل في الجسم لمده ساعتين ثلاثه، يعني ساعتين ثلاثه انا شماه في جسمي. بعدها بقى طبعا زي اي بودي سبلاش الريحه بتخف. يعني بس اند بادي وركس اللي هو سعره وصل 800 جنيه دلوقتي، ريحته بتخف يا جماعه في لحظتها، بتلاقي الريحه راحت. فده كتر الف خيره ان هو بيقعد ساعتين ثلاثه. ريحته حلوه جدا جدا جدا، ومن الانواع اللي فعلا تستاهل ان انت تجربيها. وفي منه بقى حاجات تانية، في بالرمان، في روايح صيفيه بقى شجري زي ما انت عايزه، وفي بريحه بقى اولمبيا تقريبا، اللي هو البرفيوم اللي هو اسمه اولمبيا. في كذا حاجه يعني، بس انا اكتر حاجه عجبتني مسك الطهاره. وفي منه الحجم الكبير اللي هو 250 مللي. فبراحتك بقى. انا عن نفسي من كتر ما هو عجبني هدور على الحجم الكبير وهجيبه. بجد بجد جربوه على ضمانتي، هيعجبكم جدا. تاني حاجه جربتها وحبيتها قوي البادي سبلاش ده اللي هو اسمه يارا. الشكل ده هتلاقوه منتشر، ده لسه طالع جديد. هتلاقوه منتشر بقى في محلات الميك اب دلوقتي. ده 100 مللي، سعره كان 45 جنيه. انتوا متخيلين ان ده ب 45 جنيه؟ انتوا لو شميتوا ريحته هتقولوا انت تستاهل اكتر من كده بكتير. قمر قمر بجد اللي هو اسمه يارا ده. بجد تحفه. اول ما تلاقوه اشتروه، برده ثباته كويس، ريحته فواحه جدا جدا جدا. فبجد انا حبيته قوي. حبيتك تحفه. تالت نوع برضو حبيته قوي اللي هو لونا، اللي هو الشكل ده اللي هو اسمه روز ديزر. في منه روايح تانية بس الصراحة ما عجبتنيش. ده اكتر حاجة حبيتها. دي انت لو بتحبي البودي سبلاش اللي هو بريحة الورد، ده بقى هيخليك تحسي ان انت وردة في وسط الجناين. عارفة، وردة متحركة، ريحته ورد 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 ورد. ورد حلو قوي. عايزة اقول لكم ده انا ما بحطش منه الا وانا رايحة انام، من كتر ما هو ريحته مريحه للاعصاب. وانا بحبه جدا وانا نايمه، بحب احطه وانا نايمه. روز ديزر ده تحفه. ده كبير يا جماعه، 250 مللي، سعره 60 جنيه. ايوه 60 جنيه. هتلاقوه في الصيدليات، هتلاقوه في فتح الله ماركت. تحفه. بس للاسف ثباته ضعيف قوي. يعني ده ممكن نص ساعه وريحته تلاقيها اختفت. بس انا ما عنديش مشكله. انا من كتر ما انا بحب ريحته، بص مخلصات ودي تاني ازازه. من كتر ما انا بحب ريحته ما عنديش مشكله ان انا كل نص ساعه اقعد فش كده. والله من كتر ما هو حلو. فبجد برضو دي من روائح الورد، لو انت بتحبي الورد، من روائح الورد اللي انا حبيتها من لونا. رابع انواع بقى بحبها، ودي يمكن اقدم بودي سبلاش في مصر كلها، اللي هو ده من فا. ده اول ما عرفنا يعني ايه بودي سبلاش عرفنا ده كان اول حاجه ظهرت في مصر. انا بحب دول جدا ولما بيخلصوا بجيبهم. ده اللي هو بريحه المسك، حلو قوي. وده اللي هو بالبينك باشن ده، تحفه تحفه. ده ريحته بحس ان الناس بتقول ان هو على ورد، وهو المفروض ان هو مرسوم عليه ورد، بس انا بحس ان هو ريحته ريحه فواكه. يعني ده اللي انا بحسه، زي الباشن فروت كده، برضو ريحته جامده جدا. ده بقى المسك ده اللي ريحته فعلا على ورد، ده اللي فيه بقى ريحه المسك. لو انت بتحبي ريحه المسك فبجد حلوين قوي. ده سعرهم تقريبا برضو هتلاقيه دلوقتي في حدود حاجه و50 حاجه و60، في الرينج ده. فبجد بجد برضو من الحاجات التحفه اللي انا بحب اكررها.
طبعا ما ينفعش يبقى فيديو زي ده وما اتكلمش عن ايفا. كنت عامله لكم قبل كده فيديو عن ايفا، وقلت لكم ان البادي سبلاش بتاع ايفا انا حبيته، من برضو من الانواع المحترمه جدا. بصوا الريحه دي جديده، انا ما وريتها لكوش قبل كده بس الغطا بيقع فهنخليه هنا كده. الريحه دي اسمها مورنينج بلوزوم، تحفه تحفه. الله الله، هي نسيم الصباح، نسيم الصباح فعلا والله يا جماعه. ريحته حلوه، ده تحسوا ان هو بيرفيوم اكتر ما هو بادي سبلاش، ريحته بيرفيوم قوي، ريحته شيك، ريحته خطيره، اللي هو مورنينج بوليزم ده مناسب قوي تحطيه بالنهار لو انت عايزه تحطيه كبرفان، يعني هو حلو قوي. طبعا حجمه كبير 240 مللي، بس ده اغلى واحد في اللي انا جايباهم دول. ده سعره حاليا عامل 170 180، ولما بيبقى عليه عرض بيبقى ب 150. فبجد حلو قوي، بحب الريحه اللي هي مورنينج بوليزم دي. وكنت عامله لكم فيديو قبل كده اللي هي كان اسمها جولد حاجه، هصورها لكم دلوقتي. فالانواع اللي مش موجوده معايا دلوقتي انا هصورها لكم اوف كاميرا، من غير انا مظهر بوشي، لان دول اللي معايا في الاوضه حاليا. فهوريكم دلوقتي انواع تانية انا برضو بحبها، بس من غير ما انا ابقى ظاهره، هصورها لكم بعد ما اطلع من هنا، يعني هصورها لكم. بس ده لو انت عايزه تيجي تجربي ايفا ومش عارفه تجيبي ايه، مورنينج بوليزوم ده من احلى الانواع اللي ممكن تجربيها على ضمانتي. لو انت بتحبي برضو روايح الورود وبتحبي الحاجات الهاديه، انا عن نفسي بحب روايح الورود اكتر من الروايح اللي هي الفواكه والحاجات دي، بحب كده اكتر يعني. جامد جامد جامد. في بقى نوع بادي سبلاش انا لو كنت نسيته النهارده كان حقكم تزعلوا مني. ده يا جماعه من براند مصري اسمها سولاند مور، يا لهوي يا لهوي. انا بصوا، دي انا مش بلاقيها غير على نون او امازون، انا جايباها من على نون. ايه الحلاوه دي. عايزه اقول لكم ان السول اند مور دي معظم انواعها مقلدين الانواع بتاعه باس اند بادي وركس، يعني معظم الروائح بتاعتها مشتقينها من باس اند بادي وركس. بصوا النوع ده اسمه ويسبر ده. يا ربي بصوا، انا ما فتحتش الغطا والريحه قلب المكان. ده ده مش بادي سبلاش، ده برفان، ده برفيوم بجد، ده ثباته وهم. ده وعايزه اقول لكم ان ده اكتر بادي سبلاش ثابت في الحياه. ده تحطيه يقعد 3 4 5 ساعات ريحته موجوده، ده بكل الانواع اللي انا هقولها النهارده، بحبهم كلهم، بس ده اكتر نوع ثابت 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 من هنا لبكره حرفيا، يعني ريحته خطيره. يخرب بيت جمالك، يخرب بيتك. 150 مللي ده كان عامل 250 جنيه. في منه بقى بالمسك، في كذا روايح تانية، هجيب طبعا منه روايح تانية، بس ده اللي عندي دلوقتي، دي تاني ازازة اجيبها من كتر حلاوتها. انا مش جايلي قلب ان انا اجرب انواع تانية منه من كتر ما انا بحب ده قوي قوي قوي. ريحته تجنن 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 بجد، بتاع سولاند مور ده. جربوا الانواع بتاعته، خصوصا اللي هو ويسبر ده، على ضمانتي يا جماعه حلو. 250 جنيه على نون، وايام البلاك فرايداي واي عيد او اي حاجه بينزل عليهم عروض سعرهم بيوصل ل 150 جنيه. بجد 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 من احلى الانواع. لو انت عايزه البودي سبلاش يثبت قوي وتلاقي ريحه قويه كده كانك حاطه برفيوم مش بودي سبلاش، بجد سولاند مور ده ويسبر ده خطير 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 خطير. بصوا من الحاجات اللي انا كنت ناسية اصورها، ده برضو من ايفا، الريحة دي اسمها جولد سبيل. عايزة اقول لكم دي ريحتها بقى قوية جدا، للناس بقى اللي بتحب الروائح القوية. تحسيه كده ريحة برفيوم كده في نفسه اكتر من ان هو بودي سبلاش. ريحته كده تقيلة حلوة قوي، فيها كده ريحة فواكه على ريحة فانيليا. لو انت بتحبي ريحة الفانيليا اصلا في البرفانات او البودي سبلاش هيعجبك قوي اللي هو بتاع جولد سبيل ده. بجد برضو من الحاجات الجامدة جدا. بصوا انا مخلصة منه قد ايه، ودي تاني ازازة برضو. كنت عاملة لكم ده اللي كنت بتكلمة عنه في الريفيو بتاع بودي سبلاش ايفا اللي انا عملته قبل كده. فبجد برضو ده برضو من الحاجات اللي انا بحبها جدا. من الانواع برضو اللي حبيتها قوي، الانواع المحترمة اللي هتلاقوها موجودة برضو في كل المحلات، اللي هو ده البودي سبلاش ده اسمه استيارة تقريبا حاجة كده. ده في منه كذا ريحة بقى. الريحة اللي معايا دي اللي هي اسمها بينك بيدي او بينك باي حاجة كده، ده الاسم بتاعها. دي ريحتها كده ريحة ورد قوي، حتى مرسوم عليها وردة. الناس بقى اللي هي بتحب الروايح الفلورال ده هيعجبها جدا. برضو حجمه 250 ملي.
هيقعد معاكي برضو فترة. ريحته قوية، ثباته كويس، يعني ريحته بتقعد شوية كده. قولي ساعة مثلا بتفضلي شامة ريحته. لا، عجبني من انواع البودي سبلاش اللي بحس ان هو ليه ثبات كويس معقول. مش من الانواع اللي هي بتطير على طول يعني في ساعتها. فبرضو حبيته جدا. في منه بقى روايح كده تانية كتير، يعني في بالفراولة، بريحة الفراولة. وفي كمان بريحة التوت اعتقد، وفي بالرمان. انا سمعت ان اللي بالرمان ده جامد جدا. بس انا الصراحة ما جربتوش، انا جربت اللي هو البينك بي ده. بجد حلو قوي. سعره كام حاليا؟ هتلاقيه في حدود ال150 او ال200 جنيه تقريبا، يعني الاسعار كل يوم بتتغير. فهو مش هيزيد عن 200 جنيه. برضو من الحاجات المحترمة جدا. برضو من الحاجات اللي انا حبيتها قوي اللي هو البودي سبلاش ده. ده اسمه بينك. الريحة دي اسمها نايت بوليزم. دي بقى ريحتها ايه؟ عارفين ريحة الشامبو، او اللي هو ريحة الشاور، كأنك لسه واخدة شاور حالا. او هو ده بقى اما بحطه بحس يعني ايه، كأني لسه حالا خارجة من الحمام. بجد ريحته حلوة قوي، برضو حجمه 250 ملي. هتلاقوه موجود في محلات الميك اب، اي محل هتلاقوه موجود فيه. انا جايباه من فتره، بس الصراحه بقالي مده مش بشوف اي جروب عرضه. بس اعتقد هتلاقوه موجود في المحلات عادي يعني. برضو الريحه دي زي ما قلت لكم، ريحتها كانك لسه واخده شاور. فبجد حبيته قوي، وكان سعره برضو في حدود ال 150 جنيه. وبس كده يا بنات، دي كانت الانواع البودي سبلاش اللي انا بحبها. يا رب يكون عجبكم الفيديو وتكونوا استفدتوا. اعتقد ان انتوا استفدتوا طبعا، يعني طبعا يعني لان اي حد محتار بقى يشتري بقى الانواع دي ومش عارف ريحتها حلوه ولا لا وثباتها عامل ازاي. اكيد طبعا يعني انا افدته النهارده وقلت لكم ايه الروائح الحلوه اللي تشتروها على ضمانتي. لان انا فعلا يعني انا اما باجي اشتري الحاجات دي بدقق قوي في الروائح دي، يعني لازم الريحه تبقى من الاخر، تبقى جامده من الاخر يعني قبل ما اشتريها. فيا رب يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوش بقى تعملوا لي اللايك الجميل والشير وسبسكرايب للقناه وتفعلوا لي علامه الجرس، ها اوعوا تنسوا. واستنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.